ولا la chaîne de distribution ولا الكروه ديال الطوموبيل اللي عندها واحد الدور كبير في المحرك، وكنبدلوها لواحد يعني périodiquement. اليوم غادي نشرحو شنو الدور ديال هاد la chaîne de distribution ولا la courroie، وشنو وقتاش خصنا نبدلوها وكيفاش خصنا نديرو نفيريفيوها. Donc la chaîne de distribution هي كتكون في جميع السيارات وعندها واحد الدور كبير، الا ما كانش ما يمكنش يخدم كاع المحرك ديال السياره. Donc عندنا جوج انواع ديال la chaîne de distribution. عندنا la chaîne de distribution اللي كتكون بالسلسله، اللي كتكون في بعض السيارات، المرسيدس، البي ام. وعندنا النوع الاخر اللي هو la courroie de distribution، اللي هي معروفه، كتكون من الكاواتشو وفيها دوك السنان مسننه. Donc نعرفوا الدور ديال courroie de distribution، شنو الدور ديالها. Donc ال courroie de distribution الدور ديالها هي كدير la synchronisation entre le culasse et le vilebrequin. شنو هي la synchronisation؟ باش نعرفوا ب la synchronisation، عندنا في الموتور كيحتوي على trois parties: ال partie supérieure اللي فوق اللي فيها ال culasse اللي فيه les soupapes، الصمامات اللي فيهم les soupapes d'admission، soupapes d'échappement. عندنا في الوسط ديال المحرك هو le groupe moteur. Le groupe moteur هو اللي تيكون فيه la cylindrée، le piston داخل. يعني مثلا تيكونوا ربعة la cylindrée، خمسة، ستة، على حسب كل محرك وشحال فيه اسطوانه. عندنا la partie inférieure هي la partie اللي كيكون فيها le vilebrequin ولا crankshaft بالانجليزيه. Vilebrequin الدور ديالو هو اللي كيدور، ملي كيدور المحرك هو اللي كيدور دوك les bielles، اللي كيدور les pistons، هو اللي كيقوم بواحد الدور مهم باش في le moment ديال ال démarrage وفي le moment continu ديال ال moteur. Donc باش حنا نحصلو على واحد la synchronisation entre le piston و les soupapes، كيبقاو les pistons يبداو يطلعو ويهبطو، les soupapes يبقاو يهبطو ويكونوا في واحد la position correcte. يعني ملي يكون مثلا البيستون في point mort، يعني les soupapes خصهم يكونوا يديروا واحد الشوط، مثلا ديال مثلا في l'admission خص يكون ال soupape محلول وال soupape d'échappement مسدود. Donc داك la synchronisation ولا شنو كتسمى، يعني بحال ال calage، le calage de moteur، خص يكون واحد ال calage ما بين ال culasse وما بين ال vilebrequin و les pistons. داك ال calage ما كيكمل حتى كنديرو هاد la courroie de distribution، هاد la courroie اللي كدور على la partie supérieure du moteur وتمشي للوسط وكدور على partie inférieure كامله. Donc هاد ال courroie هادي، قبل ما نهضروا عليها اصلا، خصها تكون ملي كتكون راكبه في الموتور كتكون دايره ليها واحد ال calage. يعني داك ال calage، يعني ملي كنبغيو نبدلو ال courroie، انا نجيبو شي courroie جديده، donc la mécanique ولا ال mécanicien كيدير واحد ال calage، يعني خص يكون la partie supérieure مع la partie inférieure تيكون واحد ال calage، يعني synchronisé. الا خطا في داك ال calage، ال moteur غادي ما يقدر ما يديماريش لنا، حتى لا ديمارا غادي يبقى يدير لنا بعض المشاكل في الطريق. Donc شنو هما الا كانت ال courroie مثلا مديكاليا، وقع لنا مشاكل في هاد ال courroie، donc في الطريق غادي يكون واحد décalage بسبب la pompe d'injection، لانها حتى هي تدور على هاد la chaîne، مضخه الوقود، غادي ما غاديش تبقى تعطينا واحد، يعني ما تعطيناش واحد l'ordre بالنسبه les injecteurs. مثلا غادي يكون l'ordre décalé بالنسبه لل vilebrequin، غادي يكون ما يكونش calage يعني bien calé بالنسبه les soupapes، ال culasse، غادي يكون مشاكل في الموتور، غادي يكون عندنا manque de puissance، الدخان غادي يبدا يخرج، تقدر ما ديماريش مثلا بعض المرات، غتعطل في ال démarrage. هذه الا كان عندها واحد mauvais calage ديال الموتور، هذه بالنسبه الا كانت ما مركباش ال courroie مزيان. ثانيا ال courroie الا كانت بغينا نعرفوها واش خاسره ولا عيات ولا، donc ال courroie كنقلبوها، كاين يعني كاين contrôle يعني visuel وكاين contrôle يعني كنجبدوها وكنقلبوها manuel. ال contrôle اللي كنشوفوها بعينينا، الا كانت مثلا مشققه من الفوق، كاين des fissures، يعني بعد التشققات، يعني هذيك ال courroie راه ما بقاتش صالحه، يعني عيانه. تنقلبوا واحد ال vérification اخرى، هو كنشدو ال courroie وتنحاولوا ندوروها هكا، الا دارت لينا كامله راه courroie عيانه ما مرخوفه، donc كاين مشكل في ال décalage. دار لينا غير النص، راه ال courroie يعني مزيانه في بلاصتها. الا بغينا نعرفوا ال courroie كاملة واش مزيانه ولا لا، لان حنا كنطلعوا عليها غير من الفوق، كيبان لنا غير la partie supérieure. الا بغينا نعرفوا la partie supérieure inférieure، donc كنجيبوا ال cric، كنطلعوا الطوموبيل من الجهة ديال ال courroie، الجهة اللي فيها ال courroie، كنمشيو ل boîte vitesse، كنديروها cinquième، كنمشيو للرويضه، كنبقاو ندورو الرويضه لجهة ال courroie. ملي كنبقاو ندورو الرويضه كيبقى تدور لنا الموتور، المحرك كامل تيبدا يدور، وال courroie de distribution كتبقى تدور لينا. ديك الساعة كنشوفو ال courroie كاملة، كنشوفوها من البدايه، من A حتى Z ديالها، واش مشقه، واش فيها شي شقات، واش قريبه تقطع، واش ال courroie كحزه من بلاصتها، لان ال courroie كتكون alignée في بلاصتها. الا بانت لينا كحزه من بلاصتها، donc كاين واحد ال risque ان ال courroie طير من بلاصتها. لا طارت غادي تولي mauvais. يعني شنو هو le risque اللي مشات تقطعات ال courroie؟ لا تقطعات ال courroie كتولي لنا واحد mauvaise synchronisation، يعني البيستون ما بقاش كيدير داك الدور ديالو انه خصو يطلع او لا يهبط، كيقدر يطلع، يقدر les soupapes يهبطو، يعني donc شي تيدخل في شي، يعني les organes داخل ديال السيارة تيولي شي تيدخل في شي. هنا فين تيوقع لنا ديال ان كنسمعو موتور تكولا. من بين الاسباب ديالو ان موتور تكولا هو هذا. donc ال courroie عندها واحد بزاف ديال زعما، donc عندها واحد la durée de vie ديالها باش كتبدل تقريبا ما بين 100,000 كيلومتر اما فوق، اولا كنقولوا بعض المرات كنقولوا عامين خصك تبدل ال courroie. المهم les constructeurs ديال الطوموبيل ديالك تيكون حاط لك واحد la durée de vie وقتاش تبدل ال courroie، ولكن النصيحة ديالي انا هو انك تبدل ال courroie قبل داكشي اللي قالك عليه constructeur، باش كتضمن ان السلامة السيارة تكون بخير وعلى خير. ان شاء الله الحصة الجاية غادي نحاولوا نديروا حلقة جديدة على اجزاء اخرى ديال السياره.